الشيخ العتابي، اهلا بكم في البشير شو. مدينة كربلاء، سلام وتحياتي أحمد البشير. لا اوقف، خليني اسوي لك اياها ابطا شوية، لانه انت تستاهل جره شوية احسن من هاي. اوقف. اولا يا شيخ علي لا تتلوق، وهذا الفيديو مالتك ما بيه رسالة وما راح اجيب اللي يكضها. انا مو وياها ولا انصب عليه يطلع لي يقول لي اخويا وصديقي وعزيزي وتحياتي لك وتحياتي لك. ثانيا انت صار لك 400 سنة تنزل علي فيديوهات طلعتني من اهل البدع والضلال واعداء الدين، والسلام على واحد عدو الدين حرام، وانت هسه ارتكبت حرام واحنا برمضان. وقبل حلقة انا جامع لك 6 ذنوب، قسم من عندهن عليهن جلد بكيبل مال ضغط عالي بالدين هذا. فذنوبك جاي كثرا من وراي يا شيخ علي. وشنو هاي مال شو اسمه هو؟ يعني ما تعرفني على اساس. ما تعرفني يا ما متعالي هو سمو. قناتك باليوتيوب بها اسمي اكثر من اسمي. هالقد ما تسوي علي فيديوهات اليوتيوب قام يدز لي قسم من الارباح مالتك. شو اسمه هو؟ ما اعرفه والله، ما شايفه ولا ما يعرفك. فبعد لا تسلم علي، ما اريد، شكرا جزيلا.